ويشجب من الشجب. وإن كان المعروف أن يقال شجب بكسر الجيم يشجب، الذي ذكرته كتب اللغة أن شجب يشجب شجوبا من باب قعد يقعد قعودا، كما قال ابن مالك و في مبنية المصادر، وفعل اللازم مثل قعد له فعول باضطراد كغدا. وتذكر أيضا كتب اللغة أن شجب يشجب شجبا من باب طرب يطرب طربا، بمعنى الفعل الأول، فالصيغتان بمعنى هلك وحزن.